चलिए قالوا ما चलिए إذ أرسلنا चलिए واضرب لهم चलिए إنا نحن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون إنما أمره إذا أراد شيئا قلنا नहीं होगा شيئا أن يقول له كن فيكون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم क्या पढ़ा वज़रबा को साफ पढ़ो ना चलो अगले आयत पढ़ो أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون وذللنا لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لا مالكون لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون هذه جهنم التي كنتم توعدون ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وامتازوا اليوم أيها المجرمون
رب رحيم لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وعد الرحمن वعद नहीं है, आइन के ऊपर क्या है? وعد आइन साकिन है या जबर है? क्या है आइन के ऊपर? زبر पढ़. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين فإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا ونطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون رحمة منا ومتاعا إلى حين إن نشأ نغرقهم فلا شريك لهم ولا هم ينقذون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون والقمر قدرناه منازل والشمس تجري لمستقر لها وآية لهم الليل سبحان الذي خلق الأرض ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم وجعلنا فيها جنات وآية لهم الأرض الميتة لم يروا أهلك وإن كل لما ألم يروا كم أهلكنا وما أنجى حسرة على العباد إن كانت إلا وما بما غفر إني آمنت بربكم فاسمعون إني إذا لفي أتخذ من دونه وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون اتبعوا من لا يعصيكم وجاءوا قالوا وما علينا قالوا ما إذ أرسلنا واضرب لهم إنا نحن نحيي واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم
إنما تنذر من चलिए اتبع وسواء चलिए وجعلنا चलिए إنا جعلنا चलिए لقد حق القول चलिए لتنذر قوما चलिए تنزيل العزيز चलिए الرحيم على صراط مستقيم चलिए تنزيل चलिए والقرآن चलिए الحكيم